Salut les amis, j'espère que vous allez bien, j'espère que tout se passe très bien chez vous. Donc اليوم جيت لكم une nouvelle vidéo غادي تكون شويه مختلفه ماشي شويه تكون بزاف مختلفه على الكونتوني ديال لاشين ديالي. ولكن je me suis dit je vais faire quelque chose de nouveau, je vais pas faire la même chose les tutoriels et tout. هاد المره هادي قلت غادي نجلس وغادي نهضروا غادي نتذاكروا غادي نتعاودوا. دونك الا كنتو دخلتوا لهاد لا فيديو هادي je vous conseille انكم تجلسوا في شي بلاصه اللي هي مريحه ديروا votre verre de thé ولا votre verre de café ولا ce que vous voulez popcorn chips مهم جلسوا مرتاحين حيت غادي ندوزو وقت طويل. دونك بالنسبه لو سوجي ديال هاد الفيديو هادي غادي يكون ان سوجي اللي طلبوا مني بزاف ديال البنات اي سورتو غادي نقول بزاف ديال لي جون في ولا جون فام. دونك انا الصراحه جو بارطاج بزاف في انستغرام يعني لي جورني ديالي شنو كندير الا درت اون ريسيت نبارطاجيها الا كانت عندي اون اكسكورسيون نبارطاجيها الا كنت شريت شي حاجه جديده غادي نبارطاجيها غادي نعطيكم الراي ديالي ديريكتومون في انستغرام. دونك سي فو فولي مي سويفر سور انستغرام نخليه لكم هنايا باش تتابعوني وتشوفوا شنو كندير اي تو. باسون او ريبونس ديال هاد لي كيسيون هادو. Light me up inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how. Well, you're the reason why I'm dancing in the mirror. Venons au sujet. Alors, ما عرفتش الصراحه باش غادي نبدا مي سكو جو بو فو دير. بزاف ديال البنات كيقولوا لي ريم واش غادي تحبسي اليوتيوب، ريم واش غادي تكملي في اليوتيوب، ريم شحال كتدخلي من اليوتيوب، ريم واش كتدخلي شي حاجه من اليوتيوب. جوست بور فوز اكسبليكي، انا اول نهار دخلت بعد اليوتيوب دخلت بليدي ديال انني عندي بزاف ديال لي زانفورماسيون اللي هما متواضعين اللي هما صغيورين مي جيم بيان لي بارطاجي حيت اي واحد كنعرفو كنبقى نعطيه في النصائح دير هادي هاك هادي في سا و نو في با سا نو استومب بيان هادي. دونك سكو جو مي سوي دي علاش لا ما كريش اون شين اي نبارطاجي داكشي اللي كنعرف داكشي اللي كيعجبني تو نبارطاجي في يوتيوب بطريقه بسيطه اي اللي غادي تعجب الناس. دونك الهدف ديالي سيتي ني لارجون ني الشهرة ني غيان دو تو. دايوغ اصلا غادي تشوفوا جونغ لا شين عندي فيها صافي دابا 2 ans وانا في يوتيوب اي يلا عندي 2700 ابوني ولا 2600 كالك. ça veut dire que ما بوستيتش لا شين ما خلصتش على لا شين ما تخلصتش على لا شين حد الان جون فريمون حد الان je n'ai aucun sou ما ربحت حتى شي درهم من يوتيوب. je n'ai fait aucune collaboration اللي ربحت منها الفلوس ني rien du tout. يعني الا عطيتكم دي زافي ولا بارطاجيت معكم دي برودوي ولا درت اي حاجه عرفوا بلي راني ما رابحه والو. نهار غادي نكون مخلصه ولا دايره شي اشهار بايون غادي نقولها لكم نقول لكم بلي لا فيديو اللي سبونسوريزي بهاد لا مارك وهاد لا مارك اي المهم غادي نبارطاجي معكم هاد لانفورماسيون حيت à mon avis vous devez le savoir. واش غادي نحبس اليوتيوب؟ je ne pense pas que غادي نحبس اليوتيوب. c'est vrai que ما عنديش بزاف ديال المشاهده اي تو مي غير داك لو مينيموم اللي كيشوفني انا بعدا ça me fait hyper plaisir. juste des gens اللي كيشوفوا مثلا لي فيديو ديالي كينفعوهم بدي تروك كيصيفطوا لي دي ميساج في انستغرام كيقولوا لي راه عجبتنا هادي تبارك الله عليك اي تو لا مانيير باش كتشرحي. سي فري كو كاينين بزاف اللي كينتقدوا لا فاصون باش كنهضر حيت كنهضر بالفرنسي بزاف و دي فوا ميم كنقول كلمات بلونجلي. ولكن خاصكم تعرفوا بلي حنا في المغرب كنهضروا بالفرنسي. notre deuxième langue c'est le français et d'abord le français c'est démodé puisque انا je suis scientifique. les revues les articles اي حاجه كنقراها بلونجلي les exposés كيكونوا بلونجلي. ça veut dire même le français ما كنتعاملش به بزاف. ما ميور امي كنهضر معاها بلونجلي اي فرنسي. هي من لو سود سودان دونك كيقراو سي فري كو كيهضروا بالعربيه ولكن كتهضر كثر بالفرنسي اي انجلي اي بلوتو انجلي. سو كنهضر مع صاحبتي المقربه جدا بلونجلي يعني كوتيديان ديالي في فرنسي انجلي اي العربيه بيان سور الدارجه. ولكن اللي كنتعامل بها مع مي بارون مع خويا مع الدار مع ما فامي مع مي زامي مع مون انتوراج مع لي بروف مع اي حاجه سي دو فرنسي اي دو لانجلي. دونك ne m'excusez pas حيت سي مو
c'est ma façon de parler, de m'exprimer. Je suis comme ça. ما نقدرش زعما نبدل داكشي دايز في الدم، ما عندي ما ندير لكم. المهم الوغ يوتيوب كيف قلت لكم نو جو بونس با غادي نحبسو، غادي نكمل، غادي نزيد، غادي نشوف لي كومونتير ديالكم، غادي نلبي الطلبيات ديالكم. اي وحده كتقول لي ديري لنا ريم هادي، ديري لنا ريم هادي، افيك ان تري تري غون بليزير. غير نلقى الوقت كنبقى داك شويه وقتي كنصور فيديو، كنلقى لها الوقت المونتاج باسكو سا برون بوكو دو طون. سي فري كو سا ديموتيف واحد شويه ملي كتشوف يعني عندك 2000 اي كالك ابوني عندك غير 100 فيو، سا ديموتيف. ولكن هادوك لي 100 بالنسبه لي انا سي سوفيزون. الا كانوا 100 بيرسون كي يتفرجوا فيا كتعجبهم لا فيديو، كنعجبهم انا كبيرسون اي تو، ça me suffit humblement. ابخي دونك بزاف ديال البنات قالوا لي ريم شرحي لينا على وديت لي كلوب، لي زونيفرسي، لي كونفيرونس، لي ايفينمون اللي كتحضري عليهم. سينون pour les filles qui sont intéressées les clubs et qui veulent vraiment booster leur personnalité، هذه كنت قلتها لكم في لا فيديو الاولى باش هضرت لكم على كيف كنت عايشه خارج الدار وكيف وليت عايشه مع الدار. غادي نخلي لكم لا فيديو هنايا باسكو ديك لا فيديو كتعجبني. Mais sinon, je conseille أي personne اللي دابا في étudiante يعني فاتت الباك اي دابا في لافاك ولا في اون ايكول ولا اي حاجه بحال هكا، انها تدخل دي كلوب اللي في الدومين اللي كيعجبها. يعني يقدر يكون ان كلوب اللي ما عنده حتى شي علاقه بالقرايه ديالك، تقدري تدخلي ان كلوب هومانيتير وانت دايره جيولوجي بحالي، ولا تقدري تدخلي ان كلوب ديال لونفيرونمون وانت دايره ليكونومي. يعني c'est pas un problème. كاينين des associations اللي ils n'ont rien à faire avec ton diplôme. ils veulent juste انك تكوني مهتمه بهذاك السوجي et تكوني حاضره. faut toujours trouver du temps حيت راه الحياه ما كدورش غير على قرايه pour booster ta personnalité et باش تكوني تنتي عندك واحد الوجود في المجتمع. خاصك تكوني كتعرفي تهضري، كتعبري براسك، يعني كتعبري على راسك، كتعطي جمل مفيده، كتقدري تهضري، كتقدري تسولي ناس اخرين. يعني بحال هكا ملي كتحضري اون كونفيرونس ولا شي حاجه راه كتلاقاي دي بروف اللي ما كتعرفيهمش اي داك لو سوجي اللي بريزونطا كيعجبك، دونك كتمشي وكتسوليه مسيو جي اون كيستيون s'il vous plaît ce sujet m'intéresse et je voudrais que vous m'expliquiez ceci et cela. et ديك الساعه même si واخا ما يكونش عندك ان بون فرونسي راه تما فين كنتدربوا. يعني فديك باش كتانتراجي مع لوطر بيرسون تما كيكون كتدربي، يعني كتعلمي. واحد الحاجه اخرى البنات كنت ديجا هضرت عليها في انستغرام، هي اسيي اللي عنده ان مونك ولا اون فيبليس ولا عندكم نقص في شي حاجه في اون لونغ بالضبط. كيف قلت لكم الفرنسي سي اونسيان ماتنا، يعني الفرنسي الا كانوا عندكم دي لاكون فيهم، لاكون ça veut dire فراغات، الا كان عندكم بعض النقص في الفرنسي je vous conseille انكم تسمعوا دي ميوزيك en français وتقراو لي بارول ديالو. je vous conseille انكم تفرجوا في دي فيلم بلي سو-تيتر ديالو. je vous conseille انكم تقراو دي ليفر، des revues des articles des journaux. هادشي هذا ما كنديروش، ما يقولش لي شي حد كنديروه، حيت هادشي لا ماجوريتي ما كيديروش. كتاب ما كنقراوش دابا، ولا كلشي نيميريك ولا كلشي تليفون. لي زارتيكل ولا بالتليفون داكشي كيضرب العين. انا دابا جو بريفير انني نشري كتاب على انني نقراه في بي دي اف. ديجا دوبي توجور كنشري كتاب على انني نقراه في بي دي اف. اي ميم ملي كيكون عندي ان كور ولا ان ارتيكل في بيسي ولا في التليفون اللي غادي نخدم به اللي غادي يكون عنده علاقه بقرايتي، جو بريفير انني نخرج وراق، حيت سي ميو كتقراو لي مو، vous soulignez اللي ما فهمتوش، vous mettez du fluorescent، كديروا لي فلوريسون، كتقلبوا على الكلمه، كديروا حداها المعنى، ولا كديروا ان بيتي كارني. هذه ديما كنصح بها اي واحد كيسولني على الفرنسي ولا على اي لونغ، ديما كنصح بها لي بيرسون، هو انك دير ان بيتي كارني تكتب فيه مثلا هذا لو مو هذا، ها منين خرجتو مثلا من هذا الكتاب ولا هذا لا ريفيو ولا هذه،
اي ها شنو كيعني نتوما والطريقه ديال الفهم ديالكم، واش بغيتو تفهموه في لو كونتكست ديالو جينيرال ولا لو كونتكست ديالو ديال الجمله ولا بغيتو ترجموه لون اوتر لونغ. انا جو بريفير انكم تقلبوا على لو كونتكست ديالو جينيرال ولو كونتكست ديالو في ديك الجمله. علاش كومسا تقدروا تستخدموه بزاف ديال الجمل وتقدروا تفهموا هذيك الجمله اش كتعني. quoi d'autre? Donc كيف قلت لكم لي ميوزيك لي فيلم لي سيري ان فرونسي ولا ان انجلي. المهم شوف نتوما لا لونغ اللي كتقلبوا عليها فريمون خاصكم ديما تكونوا كتقراو لي سوتيتر. اي ملي تحسوا براسكم بديتو كتحسنوا حيدوا لي سوتيتر. جو فو كونساي انكم تحيدوا لي سوتيتر. بدات كتشحف الحمد لله. دونك كوا دوطر كيف قلت لكم لي كلوب لي اسوسياسيون كتعلموا بزاف ديال الحوايج معاهم امام. دونك انا دخلت ان كلوب لقيتهم خاصهم دي ممبر. دخلت en tant que membre في un club في les festés de Tanger سميتو Greenology. C'est un club d'environnement de Baratsid. C'est un club d'environnement et كانوا كيقلبوا على des membres. Donc دخلت انا en tant que membre. Après واحد المده كان مبقاش عندهم فيس بريزيدون. دونك خاصهم ان فيس بريزيدون. انا جو me suis dit je me lance. واخا زعما كنت كنحشم، كنت ديك الساعه دوزيام اني كنت كنحشم وكنت كنقول ما كنعرفش هاد الناس بزاف اي هادشي فيه بزاف ديال ريسبونسابيلتي تو. مي je me suis dit عرفتي شنو je vais tenter ma chance et je نشوفوا ce qu'il demande comment ça se passe et tout. مالو هادشي هاد غادي يخلعنا. So دخلت en tant que vice-présidente toute une année et تعلمت بزاف ديال الحوايج. تعلمت كيفاش نورغانيزي لي شون، كيفاش نقاد لي طاش، كيفاش نكون ليدر ديال بزاف ديال الناس اللي صغر مني وكبر مني. اي انا كنقول لهم دير انت هادي دير انت هادي، لا هكا ماشي مزيان، وكيجي كيستشار معاك واش ندير هادي، راه هضر معايا هاد البروف هذا شنو نقول ليه، وكنعطي انا لا طاش وكيعيطوا لي لي بروف تليفون وكنجاوب اون مانيير بروفيسيونيل. اي تعلمت كيفاش نجاوب بروفيسيونيل، كيفاش نجاوب عادي، كيفاش ندير دي دوموند للاداره، كيفاش نمشي يكون عندي اجتماعات مع لادمينستراسيون. كنت كنتلاقى بالدويان ديال لي فيستي، كنمشي عنده للبيرو كنبقى نهضر معاه وكنشرح ليه كل حاجه بغينا. اي كيبقى يسمع لينا. هو كان واحد السيد الله يعمره دار. اي لي بروف اوسي ملي كيعرفوك راكي داخله ان كلوب ايتو كي لا فالور ديالك كطلع، يعني كيحسوا بك مقده. سو هادشي اللي كان. دونك دخلت ان طونك فيس بريزيدونت. انا دابري كان خاصهم ان بريزيدون، حيت البريزيدونت اللي كانت ما بقاش. دونك كان خاصهم ان بريزيدون. اي زعما دفعت باش انني نكون بريزيدونت. اي طلعت بلي فوت اي تو وليت بريزيدونت. ça c'était un autre monde. يعني vraiment je me suis sentie واحد الاحساس في شكل كلشي كيقول لك مسيو مدام لا بريزيدونت بغينا هادي. لو بروف لان فلساني كيقلب عليك، كيجيو كيعيطوا عليك دي اسوسياسيون، كتهضري مع دي انجينيور، كتمشي لدي بيرو ديتود، كتمشي لدي دي ادمينستراسيون ديال جو سي با. المهم كتلاقي بدي بناس كبار، كتلاقي بناس صغار، كتلاقي بدي زونتربرونور، كتلاقي بزاف عالم اخر كتولي فيه اون باراليل افيك تي زيتود. يعني هادشي اللي بغيت نقول لك، ديري دخلي في دي كلوب، دخل في دي كلوب، دي اسوسياسيون، des événements, des conférences, des sorties, des excursions. تشوفوا des excursions، sortez، faites بزاف ديال الحوايج. كتعلموا ما تبقاوش جالسين في الدار، ما تبقاوش جالسين في القوقعه ديالكم حاضين انستغرام. او هادي شنو لبسات، او هادي شنو دارت، او شتي هادي وراجلها، او شو هادي الطوموبيله اللي عندها، او مون ديو نانا. شوف داكشي مظاهر ما تخدعكمش. حيت personne n'a une vie parfaite. هادشي اللي بغيت نقول لكم، personne n'a une vie parfaite. انا براسي دابا اللي كنهضر معكم نصور هاد لا فيديو غادي نسالي اندي ماكيي باش نجيكم نيشان اندي ماكيي، نبدل عليا، ندير سكين كير ديالي ديال الليل وغادي نكس نخدم، حيت غدا مع 9 عندي امتحان. يعني personne ما عنده une vie comme عرفتي كتصور كلشي فرحان، كلشي عايش مزيان، كلشي لاباس عليه، كلشي la vie, je sais pas. Mais non et non. Et une autre chose, كيفاش تقوي la personnalité ديالك. شوف حنا on est des jeunes.
لي جون ولاو بزاف ديال لي كريتير دابا في هاد لو موند هذا، ولاو بزاف ديال لي كريتير. ما عرفتش واش نقدر نقول هادشي ولا ما نقدرش، مي بزاف ديال الظواهر ما غاديش نبقى نسمي مي كاين بزاف ديال الظواهر اللي كيجيونا عاديين. سي عابي صا سي تري فاسيل. وإلا انت ما كنتيش كديري هادشي كتحسي براسك معقده. الوغ اللي غادي ننصحك هي انك تبقاي انت هي انت، ما تانفلونسي بحتى شي واحد، ما تانفلونسي بحتى شي حاجه. ماشي تشوفي هادي كدير هادي ولا هادي كدير هذا ولا تقولي راها واصله. اللي كيهمك انا بالنسبه لي انا جو بارطاج مي كونفيكسيون ا موا. اللي كيبان لي مهم هو انك توصلي في حياتك، توصلي في قرايتك، توصلي في خدمتك، في مستقبلك. يعني تكوني راسك، تكوني انديبوندون، تعيشي حياتك كيف ما بغيتي. المهم انت تكوني راضيه على راسك وتكوني عاجبك داكشي اللي كديري، داكشي كديري انت يكون عاجبك. ديما الاحترام على راسك، عمرك تخلي شي حد يقلل الاحترام ديال على راسك، ولا تخلي شي حد يقلل من قيمتك. جامي د لافي. واللي قلل من قيمتك ندميه. انا سا جو لو دي و جو لو كونفيرم. واللي قلل من قيمتي كحالت عليه حيت خاصك ديري لراسك واحد لو بوفوار، واحد ديري لراسك واحد القيمه امبلومون. يعني متكونيش مترفعه، ولكن راه انا جو فو ça veut dire qu'un soit je vaux ça et ça et ça et ça. اي الاهداف ديالي ديما فكري في جولز. الاهداف ديالي هو انني اللي كنتي كتقراي باغا نزيد نقرا، باغا نخدم، باغا نوصل، باغا ندير. يعني ديما يكون الجولز ديالك فور يو، اللي كنتي الكونتينيتي المستقبل. كنتي ما تفكريش في انا كنعرف هذا خاصني نتصاحب معاه وخاصني نتزوج انا وياه، وقال لي حبسي القرايه وغادي نحبس القرايه، وقال لي غادي نديرك معززه ومكرمه، ما غادي خصك حتى شي خير، وما غادي خصك في الاخر ملي تجلسي الارض ما غادي ديري حتى شي حاجه. تو نيفولو ميم با. اي جو دي با كو البنات اللي جالسين في الدار ايطو ال فون ريان. بالعكس انا كنحترم اي بنت في هذا المجتمع هذا، كنحترم اي مراه، حيت سو سون دي مامون، دي سور، دي غران مير، تحترمهم كاملين. اي كنعاون، يعني كنحاول انني نفالوريزي من كل وحده. اسيون اننا نتعاونوا، اننا شي تعاون وحده باش نطلعوا، باش نوصلوا. يعني ما نبقاوش ديما ويلي شوف هذه شنو لابسه، ويلي شوف هذه لابسه الصايه، ويلي شتي فخاده، شتي المكياج اللي دايره، ولا لا داك العكر انا بعدا ما نقدرش نديرو. او مون ديو شتي ديك الصباغه ديال الطفار، شتي هذه. خلي بنادم يعيش حياته، وخلي انت تعيشي حياتك، وبركه ما تبقاي تهضري في الناس، بركه ما تفلقي في الناس. ديوها في راسكم البنات، ديوها في راسكم، ديوها في مستقبلكم، والديكم. انا سي سا سكو جو فولي دير دوبي لو تو ديبي، ان الناس المهمين في حياتنا راهما والدينا، نوتر بيتيت فامي. سي بوين على لين. هادشي اللي كنقول انا. هاد الجمله هذه غادي نقولها وغادي نعاودها قدام اي واحد. نوتر بيتيت فامي هي اللي كتهم. مون بير، ما مير، مون فرير، صافي. حيت هما اللي ils sont vraiment là pour moi. يعني انا كنقول الناس اللي عزاز عليا نقدر نموت على ودهم هما ماما وبابا وخويا، الله يخليهم ليا والله يخليني ليهم، حيت في عينيا. يعني الا درت شي حاجه، قريت، خدمت، c'est vrai que je remercie كاع les gens اللي كانوا معايا aussi et toutes les personnes qui me soutiennent jusque là, et je les aime et je les adore beaucoup. et كاع الناس اللي عاونوني باش انني نكون انا اليوم، je les aime et je les adore et je les remercie du fond du cœur. ولكن انا je vous dis زعما votre cible تكون على vos parents et votre petite famille، الناس اللي كتهتموا ليهم بزاف، حيت هادوك هما اللي كيبغيو لكم الخير، هادوك هما اللي كيفكروا لكم، هادوك هما اللي عرقوا ونشفوا على ودكم. يعني انا هكا ما جالسه في هذا البيت ودايره الصباغ ودايره هذا المكياج ودايره هادشي كاع كله بفضل مي بارون. انا هاد الساعه ما عندي حتى شي فرانك، ما عندي والو. يعني كنصور لكم التليفون شاريهم ليا مي بارون، الكوافوز، اي حاجه بفضل مي بارون. الخدمه اللي كيخدموا، الجهد اللي كيديروا، وهذا الشيء هذا باغي يردوا لهم بالدوبل والتريبل والكوادريبل ان شاء الله. يعني شي حاجه خاصكم نتوما تفكروا vos parents, votre petite famille. يعني ما تمشيش تقولي لي انا je vais laisser tomber mes études pour un mec. Alors parmi les clés ديال كيفاش تكون عندنا une forte personnalité, premièrement ثقة في النفس.
الثقه في النفس ان élément essentiel pour toi, pour ton entourage, pour autre personne. دونك خاصك تثقي في راسك، خاصك تقولي بلي انا قاده وبلي هاد الفكره هادي elle est top وبلي je vais y arriver et que je n'ai besoin de personne pour y arriver. ما خاصك تعولي على حتى شي واحد، عولي على راسك، وصلي لراسك. هاد لو موند هذا دابا اللي ولينا عايشين فيه ولا فيه بزاف ديال الانانيه، ولا فيه بزاف ديال التنافس، ولا فيه بزاف ديال الكوبي كولي. دونك نتي باش توصلي خاصك تكون عندك الطبع ديالك، خاصك تكون عندك ta propre identité وما تكونيش انفلونسي بدوطر بيرسون. لانفلونس فريمون هذه البنات نقولها لكم ونعاود نقولها essayez de ne vous influencer par personne. C'est vrai que كنبغيو نعرفوا لا في ديال دوطر بيرسون، كنبغيو نعرفوا l'expérience de vie ديال une autre personne في واحد لو كا بريسي، et aussi كنبغيو نتعرفوا على حوايج جداد. ولكن لانفلونس، انا علاش كنهضر لانفلونس في لا بيرسوناليتي ديالك. ما تخلي حتى شي واحد يبدل من الشخصيه ديالك، يعني من ليدونتيتي ديالك نتي، الهويه ديالك. ما تخلي حتى شي واحد يقرب لك ليها ولا يبدل. جو ناكسبت با هاد التفكير. حنايا حرين، انا انسان حر اي جو في دو موا سكو جو. مي بالنسبه لي انا بالتفكير ديالي خاصني نكون راضيه على راسي، وخاصني نكون داكشي اللي كنديرو عاجبني وما كنضر حتى شي واحد به. المهم انا نعجب راسي، انا نثق في راسي، وانا نكون حره مع راسي. انا نقدر امبوزي ليدي ديالي اوسي، ولكن دو مانيير سموث، يعني ما تكونش بواحد الطريقه حرشه، ما نكونش irrespectueuse ولا شي حاجه بحال هكا. ماشي ما نحترمش واحد اخر، يعني ديما خصنا نحترموا لوطر بيرسون. واخا لوطر بيرسون تقدر تكون هي خايبه، ولكن انا خاصني نكون مزيانه. يعني اصلا باش كتقدري تفقسي هذوك الناس اللي كيكرهوك واللي كيهضروا فيك ولا ما كيحملوكش، هو بلو سوكسي. وملي ديريه وانت فرحانه، ديريه وانت كتبتسمي، حيت هذيك الابتسامه elle vaut tout pour toi. بالنسبه لك انت الفرحه كتعني لك بزاف، وبالنسبه ليهم هما الفرحه كتعني لهم حتى هما بزاف. واحد الحاجه اخرى البنات هي تعلموا انكم تقولوا لا، تو سامبلومون. الا ما عجباتكش الحاجه، جاتك ما كتتفقش مع الافكار ديالك، جاتك ما كتماشاش مع لو نيفو ديالك، جاتك غير غادي تامبوزا عليك، وانت ما غاديش تبغي شي حاجه تفرض عليك لشي حاجه انت ما باغاهاش وغادي ديريها بزز. شكون هذا اللي يقول لي ديري شي حاجه بزز؟ يعني تعلموا انكم تقولوا لا. ما فيها حتى شي عيب انكم تقولوا لا، سورتو الا ما كنتوش مرتاحين مع ليدي. يعني كاينين دي فوا كنقولوا بيبي عرفتي شنو جو في فير سا، ماشي مشكل، صدقاتي هذيك ما صدقاتش هذيك. ولكن ملي كتكون شي حاجه انت ما باغاهاش وكتامبوز عليك، نو سي نو، بوين فينال. دونك essayez d'apprendre à dire non. ما تكونوش فاسيل، ne soyez pas facile البنات، ne soyez pas facile. حنا دابا واحد العصر اللي فيه لا فاسيليتي، فيه ولا كلشي ساهل، ولا كلشي استغلالي، ولا كلشي ما بقاش القيمه للواحد لا بيرسون، ما بقاش قيمه ليومانيتير. كتشوفوا لي فيديو، كتشوفوا شنو كيوقع في العالم، ما بقاتش. دونك نتوما كونوا قويين. القوه ديالك هي اللي غادي تعاونك باش انك تزيدي في هذا العصر وفي هذا العالم، وفي المسيره ديالك هي اللي غادي تعاونك باش تزيدي لقدام. اوسي اوتر شوز اللي جو بونس ما قلتهاش ولكن خاصني نقولها، هو بالنسبه للبنات اللي خدامين، اسيي انكم تزيدوا من لو نيفو ديالكم. كنتو كتعرفوا لونجلي، فرونسي، اسبانيول، تعلموا الالمانيه، تعلموا الروسيه، تعلموا كنتي كتعرفي هاد اللوجيسيال، تعلمي لوجيسيال اخر، كتعرفي الخياطه، تعلمي الطرز. يعني بزاف ديال الحوايج. كنتي غير جالسه في الدار، حاولي تعلمي شي حاجه، ديري شي حاجه، كريي شي حاجه، دخلي اون اسوسياسيون، دخلي ان كلوب. كنتي ساليتي القرايه وما بقاش عندك الحق تدخلي دوك لي كلوب اللي كيقبلوا غير لي زيتوديون، دخلي اون اسوسياسيون سوا بينيفول في اي حاجه. يعني كاينه اون اكسيون بور لونفيرونمون، سيري معاهم ونقي معاهم البحر ونقي معاهم الغابه ايتو. يعني سا شانج، سا ايد لا كونيسونس ديالك، كتعرفي بناس جداد، كتعرفي بعالم اخر، كتعرفي بزاف د الحوايج. اي كيف قلت لكم هاد القضيه ديال لي كلوب ايتو، سا ايد او ميم طون انكم كتعرفوا كيفاش تتعاملوا بروفيسيونيلمون. حيت دابا
يعني اي جون في بحالي راه غادي توصل لواحد لو نيفو اللي غادي تولي كلشي بروفيسيونيل، غتولي كتعامل مع دي جون بروفيسيونيل، غتولي تصيفط دي زيميل بروفيسيونيل. يعني هاد لي كلوب اي تو ça vous aide à ça aussi. ça booste votre personnalité et aussi ça vous aide انكم كيفاش تعاملوا مع لو موند بروفيسيونيل. في دي ستاج كنتي كتقراي وغادي تبقاي غير جالسه في الصيف غادا تنشطي والبحر ايطو، اسي ان هاد واحد الصيف غادي غتخصي باش ديري ان ستاج. لي ستاج ساعد في لو سي في ديالك، ساعد بوكو، كيعاونك باش انا ديك لا بيرسون اللي غادي تريكروتيك من بعد كتشوف بلي راكي تو اكتيف. هاد لا بيرسون هادي راه كدير هادي وهادي وهادي، الا في سا راكونت موا سور سا اي في سا اي بوركوا تو شوازي سا. يعني انت كتبقاي تعاودي بواحد لا باسيون، دونك ils savent que راكي درتي داكشي باسكو tu veux t'améliorer. Donc ما كتبقايش ستاغني، ما كتبقايش فواحد لو نيفو واحد. non il faut évoluer. ce que je peux vous dire c'est que عطيو راسكم قيمه عند الناس. حنا دابا ولينا في واحد المجتمع اللي ولا كلشي كيخلع، اي نتوما خاصكم تحاولوا تبقاو هما نتوما بصبغتكم اي ما تبدلوش، اي اوسي ما تانفلونساوش بالعالم الخارجي. راه انتي ديري اللي عجبك، لبسي اللي عجبك، قادي اللي عجبك، ولكن انتي تكوني مرتاحه. انتي كوني مرتاحه مع راسك، مع ذاتك، مع نفسك. فرضي شخصيتك، كوني قويه، اي اوسي ديما تكوني ضحكه. لي بوت ديالكم، البوت ديالكم خاصو يكون انني نوصل، انني نحقق الحلم ديالي، انني نكون سعيده، انني نكون مرتاحه مع راسي. صافي. الهضره ديال الناس وداكشي ما كيهمكمش. الاصدقاء ما تقولوش لي كاين شي صديق في حياتكم اللي غادي تبقى تعاود ليه من طقطق حتى السلام عليكم وما غاديش يخوي بك شي نهار. انا هذه نقولها لكم عن تجربه. اي بيست فريند كان عندي صدق الله رو، كان شي واحد عزيز عليكم بزاف سي تري تري بيان بور فو، راه vous avez trouvé une perle rare. حيت دابا لي زامي ça ne se trouve pas du tout. يعني فريمون شي حاجه اللي نقدر نقولها لكم avec une certitude ديال 1000%، لان البنادم ولا ايغويست في هذا العالم، ولا بنادم ايغويست اناني. ما بقاش بنادم سبونطاني ولا كلشي كيمثل. يعني نتوما كونوا بالطبعه ديالكم، كونوا بالبصمه ديالكم، كونوا سبونطاني، كونوا فو ميم بشخصيتكم، فوتر سورير. ضحكوا ديما، كونوا ضاحكين، ما تسوقوش الهضره ديال بنادم. وصلوا، قراو، خدموا، نجحوا في حياتكم، ديروا داكشي اللي بغيتو، اي سافروا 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 سافروا. يعني الناس اللي يقدروا يسافروا، يقدروا، كنصحكم تسافروا وخويو مخكم من اي حاجه اللي ما عندكم ما ديروا بها. اي اسيي دو بوكيني. ça c'est un conseil اللي انا ما كرهتش شي حد يكون قالوا لي شحال هادي. بوكيني، قراو الكتوبه، قراوهم. انا في عيد ميلادي شريت لي كتاب اي جو مي سوي في لوبجيكتيف ديال انني نكمل. واخا عندي بزاف ديال الكتب، ماشي كتب سي فري عندي كتب بزاف على البيبليوتيك مطرطقه، وعندي كتب ديال القرايه، عندي دي ليفر اللي فيهم 300 باج 600 باج ديال القرايه خاصني نقراهم اون انجلي، ولكن دايره شاريه ان ليفر ودايره ان اوبجيكتيف ديال انني نساليه. مازال ما درتش لي حق توقيت، ولكن بغيت نساليه. دونك جو بونس انني وصلت للاخر ديال لا فيديو. سي فري كو طولت عليكم، مي حاولت انني نقول لو ماكسيموم بوسيبل. الا بغيتو بلوس دانفورماسيون، بلوس دو سي vous avez plus de questions, n'hésitez pas du tout. خليو ليا السؤال اللي بغيتو، حشمتو تسولوني هنايا في يوتيوب، سولوني في انستغرام، سولوني اللي عجبكم. je n'ai aucun problème. et donc je vous dis à la prochaine vidéo ان شاء الله. جيسبر ان هاد لا فيديو هادي تكون عجباتكم، تكون فادت شويه منكم ولا بزاف منكم. اي surtout ne changez pas، ابقاو نتوما هما نتوما، قراو، اي diront le maximum pour être heureux et pour arriver à vos fins, pour arriver à vos rêves, Inch'Allah. Et je vous dis à la prochaine vidéo, Inch'Allah. Salam.